عسلامة الأولاد. هذا الفيديو البارتي 2 متاع درس dérivabilité d'une fonction dérivée. باش نعملوا فيها des applications ونوريكم كيفاش تخدموا. نبداو بالاكزرسيس الاول. قالك soit f une fonction définie sur R par عطينا الفونكسيون بتاعنا اللي هي x au carré plus x. Question الاول قالك montrer que f est dérivable en 1 et déterminer f' de 1. Ok, nombre dérivé باش نخرجوه. Question 2 قالك écrire l'équation de la tangente. نبداو بالكيستيون الاول اللي هو قالك montrer que f est dérivable en 1. شنو هو الريغل متاعنا؟ الريغل هي limite quand x تحب تخدم بالهاش تخدم بالهاش quand x tend vers وين الأ شكون 1 لهنا عطيهن حاجته باش يشوفها ديريفابل يندرا في الأن وإلا لا دو شكون f de x الفونكسيون متاعنا moins f de الأ شكون 1 f de 1 sur x moins 1. ok donc نجيو نعوضو ال f de x بتاعنا باه نكتبو limite quand x tend vers 1 tend vers limite quand x tend vers 1 نجيو limite quand x tend vers 1 نجيو نعوضو الفونكسيون بتاعنا اللي هي شكون اللي هي x au carré plus x au carré plus x moins الفونكسيون بتاعنا اللي هي هذه باش نعوضو الاكس بالان عندنا 1 au carré 1 plus 1 2. اوكي ردوا بالنا من السين. اوكي دونك x moins 1 دونك معنا ما نختزلو هنا كي باش تعوض باش تلقاها فورم انديترميني دونك شنو باش نعملو عندنا من الفوق عندنا ترينوم équation au second degré دونك باش نخدمو نخرجو لي فالور نتاعها نجي باش نخدمها لنا عندنا x au carré plus x moins 2 نخرجوا لي فالور نتاعنا الأ والبي والسي. الأ est égal à quoi 1 البي est égal à quoi 1 C est égal à quoi moins 2 بالسيني ناخذوه moins 2 دونك الأعداد لهنا قراب 1 plus 1 تعطينا 2 مع هذه تعطينا 0 دونك نخدمو بالشمان ريدويت اللي هي A plus B plus C. اوكي ما نجمتش تخدم بالدلتا اما طويله دونك عندنا 1 plus 1 moins 2 2 moins 2 0 دونك لي سوليوشن نتاعنا هما شكون لي سوليوشن هما x بريم بما انها لهنا هي بوزيتيف دونك الاكس بريم 1 كان جات نيجاتيف موان 1 والاكس سكوند هي مادامي بوزيتيف هي سي سور ا كان جات نيجاتيف موان سي سور ا دونك شنو عندنا سي موان 2 والأ 1 دونك باش تجينا موان 2 دونك ليكسبريسيون فاكتوريزي نتاعها هي شنو نكتب لكم الريغل اللي نساها a fois x moins solution الأولى fois x moins solution الثانية. اوكي moins هذي
الأ متاعنا لهنا 1 دونك ما يهمناش فيها بما أنها 1 دونك باش تولينا x moins 1 fois x moins تولي plus 2. اوكي هذه l'expression factorisée متاع fonction l'équation متاعنا. دونك نجيو نعوضو limite quand x tend vers 1 شكون هذه لقيناها l'expression متاعها هي x moins 1 fois x plus 2 sur x moins 1. شنو هو اللي نلاحظوا عنا x moins 1 من الفوق ومن اللوطة دونك نجمو نفصو. اوكي دونك باش تقعد لنا limite quand x tend vers 1 x plus 2. اوكي دونك نجيو نعوضو الاكس متاعنا بال1 1 plus 2 تجينا 3 هذيا هي الاف 3 هذه هي شكوني هي الاف بريم. دونك نجيو نكتبو اف بريم de 1 البارتي الثانية متاع الكيستيون هي 3 النومبر ديريفي متاع ال 1 هي 3. اوكي bien. Question 2 حاجتو l'équation de la tangente. L'équation de la tangente الرègle متاعها هي شناي delta y est égal à f prime de a نكتب لكم الرègle fois x moins a plus f de x plus f de x. Donc fois f de a. ok plus f de a. donc نجيو نعوضو est égal f prime de a اللي هي شكون 1 fois x moins 1 x moins 1 plus f de a f de 1. دونك نجيو نعوضو الاف بريم دو 1 لقيناها ولا ما لقيناهاش لقيناها هاي 3 نجيو نعوض 3 فاكتور دو x moins 1 plus f de 1 اللي هي الاكس باش نعوضوها بال1 عندنا x au carré هي plus x باش تعطينا كي باش نعوضو بال1 باش تعطينا 2. دونك on développe 3x moins 3 plus 2 est égal à 3x moins 1. Donc l'équation de la tangente est y est égal à 3x moins 1. Et l'équation de la tangente. Ok? هذا كان l'exercice الأول متاعنا. donc باش نعطيكم دي زيكزامبل اخرين تخدموهم وحدكم باش تعرفوا يندرا فهمتوا والا لا. اوكي واللي يحب نصلح له يحطهم في الكومنتير. اوكي نعطيكم اكزامبل اخر. اكزامبل 2 نعطيكم لي فونكسيون وانتوما اخدموهم. fonction الأولى عندنا f de x est égal à 5x moins 3. حاجتنا باش نعملوا ليتود نفس لي كيستيون باش تخدموهم en x
والا نخليوها a ولا x0 ولا اللي كان en a est égal à 1. اوكي 1 هذه. اوكي الفونكسيون الثانية g de x est égal 3x au carré plus 2x moins 1 en a est égal à 2. Fonction 3 h de x est égal à racine de x plus 3 en x en a en a est égal à en a est égal à moins 1 moins 1. اوكي نعطيكم فونكسيون اخرى 4 i de x est égal à x sur x plus 1. تخدموها هذه en a est égal à moins 2. اوكي bien فهمنا توا باهي. دونك توا نمشيو للإكزرسيس 2 تيب آخر. عندنا قالك soit f une fonction définie sur R par عطينا fonction. Donc moins 2x au cube plus 3x au carré plus 1. Question الأول قالك étudier les variations de f. Deuxième question, déterminer les limites en plus l'infini et en moins l'infini de f. Troisième question, tracer la courbe représentative de f dans un repère orthonormé d'unité de centimètres. Ok, attaque l'échelle. Ok, لازم تتقيد بيه. Donc, نبداو بالكيستيون الأول. قالنا étudier les variations de f. ايش معناتها؟ ايش معناتها؟ عطانا معناتها étude شاملة. باش نعملوها étudier les variations d'une fonction معناتها باش نخرجوا dérivé الدومين عطيهولنا اللي هو r. باش نعملوا dérivé ومن بعد باش نعملوا التابلو باش نعرفوا وقتاش croissante وقتاش décroissante ونخرجوا les extréments. اوكي نبداو نجيو نكتبوا الفونكسيون بتاعنا اللي هي f de x est égal à moins 2x au cube plus 3x au carré plus 1. اوكي نبدا اول حاجه الدومين عطيهولنا. دونك شنو نكتبوا f est une fonction polynôme هي de degré 3. donc f est dérivable وين في الدومين نتاعو اللي هو r. اوكي بعد نعملوا الديريفي نتاعو. دونك قلنا عندنا f est une fonction polynôme النوع نتاعها التيب نتاعها هي polynôme. donc f est dérivable في الدومين نتاعو. الدومين نتاع اي polynôme هو r. et pour tout réel x نعملو dérivé f prime de x. نبداو باش نطبقوا توا لي ريغل اللي وريتهولكم. دونك شناهي عندنا لهنا x à la puissance 3. دونك شناهي القاعده تدورها في مخك؟ هي القاعده باش نستعملوها x à la puissance n. الديريفي نتاعها اللي هي شناهي n نهبطوا البويسونس x n moins 1 نجيو 3 باش نهبطوها moins 2 باش نكتبها باغ ايتاب moins 2 فوا هبطنا البويسونس فوا 3
فوا x البويسونس نحيو منها واحد 3 موان 1 اوكي بلوس اللي بعدها x au carré كيف باش نهبطوا 2 بحد 3 3 fois 2 x نحيو منها دونك شقن ديريفي متاع x au carré نهبطوا 2 3 نخليوه نهبطوا 2 والبويسونس نحيو منها واحد اوكي والديريفي متاع الان هي كونستانت دونك الديريفي متاعها 0 توا نجيو نحسبوا 2 fois 3 6 والموان moins 6 x à la puissance 3 moins 1 2 plus 3 fois 2 6 x à la puissance 2 moins 1 1 ok donc لهنا باش ننظفوها نخرجوا حاجه اون فاكتور شناهي هاي باش نخرجوا اون فاكتور هي نجمو نخرجوا الموان 6 عن الاكس زاده فاكتور دو شكون باش تقعد لهنا عندها لهنا اكس او كاري عندنا اكس وعندنا سيني موان دونك تقعد اكس والاخرى عندنا لهنا بلوس باش تولي موان شنو نردوه موان شنو اللي لازمها عندها لهنا 6 اكس موجوده لبرا 1 دونك اوكي تفهمنا دونك توا باش نشوفوا لي راسين نتاع الديريفي باش نخرجوا لي زيكستريمون الماكس والمين دونك شنو قلنا الريغل قلنا اللي لازمنا نعملوا الاف بريم دو اكس ايتيغالا 0 باش نخرجوا لي فالور نتاع الماكس والمين اللي هي باش تولي لنا هنا ايكواسيون ريزولوسيون تاع ايكواسيون قريتوها في البروميير دونك باش تولي moins 6x facteur de x moins 1 est égal à 0 donc شنو باش تولي لنا باش تولي x est égal à 0 اللي هي هذه و x moins 1 est égal à 0 دونك شنو هي لي سوليوشن اللي باش يجيونا باش تجينا x est égal à 0 و x est égal à 1 اوكي هذوما لي دو راسين نتاع الفونكسيون تاعنا اوكي دونك توا باش نشوفوا الفونكسيون تاعنا يندرا كرواسون ديكرواسون كونستانت شنو نعملوا كيفاش باش نعرفوها من السيني نتاع الديريفي الديريفي نتاعنا شنو لقيناها نيجاتيف اوكي هاي لقيناها نيجاتيف دونك اف بريم دو اكس نيجاتيف donc fonction بتاعنا شنو donc الفونكسيون est décroissante اوكي فهمنا ب توا شنو باش نعملوا التابلو دو فارياسيون تابلو دو فارياسيون باش نحطوا فيها ليتود هذه اللي عملناها الكل دو variation ok نجيو تابلو باش نوريهولكم هو باش نوريكم الحاجات اللي يقعدوا ديما فيكس به عنا التابلو متاعنا الفورم متاعو هك عنا لنا الاكس وين ديفيني قلنا في الار دونك من الموان انفيني للبلوس لانفيني
اوكي. لي فالور شنو اللي لقيناه؟ 0 وال 1. دونك لهنا نحطو 0 ولنا نحطو ال 1. اوكي. لهنا شكون متاع شكون هذوما 0 وال 1؟ متاع ال f بريم دو x. لهنا دونك نجيو نحطو لهنا وين سانول لنا ولنا، معناتها تابعين ال f بريم. واللوطة السونس متاع الفونكسيون متاعنا كرواسون ديكرواسون، نحنا لقيناها ديكرواسون. اوكي. التابلو متاعنا هذا هكا فيكس. دونك شنو باش يتبدل هنا؟ لي فالور متاع الديريفي تبدلوه، الفورم متاعو هكا ديما. دونك تو باش نبداو نعمرو. اش قلنا اللي ليتود متاع السيني متاع الديريفي هي شنو؟ الديريفي متاعنا جاتنا نيجاتيف، نبداو على اليمين منا موان. عنا لهنا وين سانول، مادام لقينا لهنا سانول دونك تتبدل. اوكي. دونك تتبدل تولي بلوس، ولهنا مادام لقينا لهنا 0 تولي موان. اوكي. تو باش نعملو ليتود متاع السونس متاع الفونكسيون متاعنا. الفونكسيون متاعنا شقلنا نحنا ديكرواسونت موان ديكرواسونت، وبعد بلوس كرواسونت تطلع، وبعد موان تعاود تهبط. اوكي. موان تهبط معناتها ديكرواسونت بلوس كرواسونت. اوكي. توا باش نجيو لهناش باش نحطو لنا ديما الاف دو اكس. اكس قداه لنا؟ اف دو 0 ولنا اف دو 1. هذوما كيفاش نلقاوه؟ باش نرجعو للفونكسيون متاعنا الاصل لوريجينال اللي هي هذه، ونعوضو الاكس بالفالور نتاعها. المره الاولى بالزيرو دونك باش تقعد لنا 1. اوكي. دونك لنا 1 ولنا باش نبدلوها بال1 تحسبوها باش تلقاوها 2. اوكي. دونك شو نقولوا اللي الفونكسيون متاعنا اف لا فونكسيون ادمي un minimum. وين المينيموم؟ un minimum local pour x قد x est égal à 0 et ce minimum قد ce minimum هو est égal à 1 et pour x est égal à 1 elle admet un maximum est égal à quoi؟ 2. اوكي. نكتبو. فهمنا؟ توا نمشيو للكيستيون 2. دوزيام كيستيون اش قالنا؟ قالك déterminer les limites en plus l'infini et en moins l'infini. نبداو باش نعملو ليميت في الموان انفيني وفي البلوس لانفيني متاع الفونكسيون متاعنا. نبداو ليميت quand x tend vers moins l'infini de شكون الفونكسيون متاعنا اللي هي moins 2x au cube plus 3x au carré plus 1, ok, est égal à quoi؟ نجيو نشوفوا بما انها الفونكسيون بتاعنا بولينوم دونك عندها f est un polynôme qui a à l'infini a même limite que son monôme de plus haut degré. معناتها باش ناخذوا اللي عنده اكبر دغري. شكون اللي عنده اكبر دغري؟ اللي هو هذا. اوكي فهمنا؟ هذا اللي عنده اكبر دغري نفسه دونك est égal
limite quand x tend vers moins l'infini ناخذو كان هذا المونوم le plus haut degré اللي هو moins 2x au cube. قديه تطلع x au cube باش نبدلوها بالموان انفيني موان انفيني au cube باش تقعد موان انفيني وعندنا الموان تولي plus l'infini. اوكي دونك هذه الليميت الأولى في الموان انفيني. اوكي نجيو نكتبوها limite quand x tend vers moins l'infini de f de x هي قديه plus l'infini. اوكي bien نمشيو للليميت في البلوس لانفيني. الليميت في البلوس لانفيني نفس الحكاية ليميت كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني de moins 2x au cube plus 3x au carré plus 1. بما أنها polynôme donc le monôme le plus haut degré est égal de plus haut degré donc limite اللي هو هذا نفسه. اوكي limite quand x tend vers plus l'infini de moins 2x au cube est égal à quoi plus l'infini au cube تقعد plus l'infini وعندنا moins تولي moins l'infini. اوكي دونك لقينا الليميت متاعنا نجيو نكتبوها limite quand x tend vers plus l'infini de f de x est égal à moins l'infini. اوكي فهمنا دونك نمشيو للكيستيون 3 كيستيون الاخر. كيستيون 3 هو اش قالك tracer la courbe représentative de f dans un repère orthonormé d'unité de centimètres. اوكي نجيو نعملو الريبير متاعنا هذا باش نصورها انا اببخي نتوما تجيكم اصح بالكروات وبالمسطره به. دونك هذا اليغريك وهذا الاكس بتاعنا لهنا عنا الزيرو لهنا عنا مادام قالنا 2 سنتيمتر نقولوا اببخي لهنا نقولوا لهنا هذه 2. اوكي عندكم نتوما تطلع اصح لهنا عنا موان 1 لهنا عنا موان 2 لهنا عنا 1 لهنا عنا 2 لهنا عنا موان 1 لهنا عنا موان 2. دونك باش نرجعوا للتابلو متاعنا التابلو دو فارياسيون عندنا منين باش نبدا من الموان انفيني تهبط للان في الاف. اوكي موان انفيني وين هنا من الفوق باش تتعدى من الان. اوكي نجيو نبدلو الكولور نعاودها
هكا. باهي من بعد وين تطلع؟ وين تطلع؟ نرجعوا للتابلو. وين تطلع؟ تطلع للدو في الاف مزن، تطلع للدو لهنا الدو، دونك تطلع لنا دو. باهي باش نعاودها. ابوبخي هكا. دونك نتوما تجيكم اصح لهنا، معناتها لهنا في الان ليماج نتاعها دو، لهنا شوف تابلو دو فارياسيون قلنا بدات من الموان انفيني تتعدى على الان هاوين هابطه، ومن بعد تطلع لوين الاكس ان وليماج نتاعها دو، ومن بعد تهبط في البلوس لانفيني. اوكي ها نرجعوا للتابلو. هاو بديت من الموان انفيني، شفت كيفاش تبداو تقرا من الموان انفيني لهنايا. هاي الليميت علاش عملنا ليتود نتاع الليميت في الموان انفيني بلس لانفيني. اف في الموان انفيني نلقاوها لهنا بلس لانفيني، ولهنا نلقاوها موان لانفيني. نجي لهنا نلقاوها بلس لانفيني، ولهنا موان انفيني. معناتها باش تعمل ليتود نتاعك تقرا من الاكس وانتي هابط هكا باش تقرا. اوكي من الموان انفيني، ومن بعد منين تعديت للان في الاف، ومن بعد عاودت طلعت وين في الاكس ان وليماج بتاعها دو، ومن بعد هبطت في الموان انفيني. اوكي ها هايك الكورب نتاعنا. اوكي اوكي عندكم انتوما تجي اصح. اوكي تفهمنا. اوكي هذا كان الفيديو اليوم فيه لي زيكزارسيس تيب التابلو دو فارياسيون ايتود كامله كيفاش تعمل الريبريزونطاسيون نتاع الفونكسيون نتاعنا. تعاودوه وحدكم، تحاولوا تفهموا لو ماكسيموم، تطبقوا القواعد، واللي ما فهمش حاجه يحط كومنتير وانا ان شاء الله نجاوبكم. ابيانتو.